يبقى هنا العلم رقم واحد، والزوجين المتشابهين المتنافرين أولى القبلتين، وبكة الثالثة تتجمع المثلث، هذا حرام فيه الدماء والنصب وقلة الأدب، حرم فيه كل شيء، ده وادي مقدس وأنت فيه طوى. فرقم واحد مصر تشكل القبلة الأولى، رقم اثنين أولى القبلتين، ثلاثة بكة وما أدراك ما مكة. ما أنا عارف إني بدل على ربابة، بس همشيك عليها رضيت أم أبيت منه. صدق إن نزلنا الذكر وإن له لحافظون، ده قانون في القرآن لابد أن تعيه كويس، وتعي أنك من تترك، أي بقانون الطرق، أي الطارق، وانظر إلى الطريق عندما تبدأ طرق. أول خطوة على الطريق تطرق باب الرزق، تطرق باب كذا، من طرقت باب الرحمن يلا ادخل السوق. امال من الطارق بمقياس ذره الى ان ترى الطارق المقياس اللي هو انت منه واتخلقت من مكوناته. لم ترى الذره تطرق وترى نفسك تطرق والنجوم تطرق وكل يطرق مع مراعاة وضع الديمومة ولا تفقه طرق. وضع لك طرقة مقياس لا طع بعدها طارق، وطارق جمع طارقين وطوارق. رقم اثنين يشكل الوسطية، ولذلك كان يشكل الزحف الأكبر وأكبر قصد وأكبر حظ أناله سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام، لأنه كان صاحب لب عظيم يحب يقتني علم، عنده العلم ده يشكل مائدة السماء النهم، لأنه يشكل مائدة السماء بالنسبة للأنبياء، ولكن للهيم اللي هاموا في الهيم كما الأنعام عايزين بس عدة دجاجة كده من فوق ولا أي حاجة جديدة بكنص من فوق، أصل مش عاجبنا هنا حاجة وفي الآخر برضه قلنا عايزين البلا الأزل. ليه؟ أصلنا منه وما نعرفش نعيش من غيره. كينونة تنتمي لما خلقت منه، تنساش أصلها فتتدبره. واللي ما بيبدأش صغير ما بيكبرش، اللي ما بيبدأش برعم ما بيكبرش، ما بيبدأش شبل ما بيكبرش. وانت ما عدتش رقم واحد، ما انا ضربتك مثلث في نعش ابليس، نسبت لنفسك العلم يا عم ابليس، ونسبت لنفسك، ده انت نسبت لنفسك الربوبيه والذات، ده انت عملت كل حاجه. وفي النهايه اكتشفت انه هوى في هوى في هوى. فتقوى الله في الهوى حتى ترى العلم مجسد ومجسم. يا أخي تقوى الله كأنك تراه، كما كأنك تراه من خلال وصفه العزيز الرحيم في القرآن. فنرى سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام خد قسط عظيم يعد أكبر قسط في القرآن، لأنه يتميز بنهم العلم، وذكرنا له مثلثات والكيفية القائمة على ذات الشفناط اللي بيلف بينا اسمه ظل ومحدش عارف يطلع من بعد الحزام يضبط له صواميل دماغه، القائم على التاريخ والجغرافيا اللي مش عارف يمشي فيه، يظبط له التاريخ والجغرافيا، تاريخ القرآن والجغرافيا اللي هينظفها ويمشي فيها صح بعد كده، علشان هيبقى جغرافيا هيتمشى عليه وفيه إن لم يعي هذا وذاك. ده قانون. الدائب القائم على الدواب كافة، وكل من يدب فهو فاني ومتجدد من صلب، فاني ويجي من جديد، منقوصة من أطرافها ومتكاملة. فأنا زعلان من اللي بسمعه
من علم فيه ضلال قائم على وراثة فطرية، قال فلان يبقى فلان. طب ما عندك مقياس تعي إن قال حق ولا زور ولا بهتا وعدوان. فقبل ما تجقر رجليك قوي في الارض كده والتسعه مش زق قوي، اعرف انت هتقول ايه وفين ولمين. وعندما تعلم ان سوف ياتي من صلبك من يحاسبك فتذكر حساب الله لك. تذكر حساب الله لك. وعندما أنسب الله لمن سبقونا بقى إله آمن رضي أم إبي، ولكننا من ينتظر هذا ما قضى نحبه ونحن من ينتظر. الله يبقى وصل لمن قضى نحبه، وصل إلى الله إله وإله هواه. هل كان الإله اللي يشكل قسطاس مبين ومعلوم إلى أن يرينا ذات العلي، ولا الشيطان اللي يشكل لنا قسطاس مبين ومعلوم إلى أن تراه في العلم مجسم أمامك وإنت منه هو منك وحبيب قلب حبيب قلب. أنا منك وإنت مني، بس لازم نذكر الخالق، لأننا لسنا منه ولا هو منا، ولكننا عناصر يملكها، أي ملك له. إحنا مش منه ولكننا ملك له، ملكا له. ونسمى بملائكة، وما هو ملك لرب العرش العظيم من عناصره الخلاقة بأمر منه الخالق. وضعها لنا هنا مقياس، خلق من بعد خلق، ووجد لك القانون والقسطاس اللي يشكل ذات العلي إلى أن يريك ذات العلي. وذات العلي أراك إياه برقم 11 الفلق عندما تخلع نعليك، وإبليس الذرة أي السيئة بسيئة، لكن ادالك هنا الحسنة ربها لك ب11. دي فلقها بسيئة رحمة بك، رحمن هنا رحم بك هناك، حتى تعلم أن الرحمة هنا مقياس لرحمة هناك. فين انت بقى مقياسك في الرحمة كمخول ووكيل ومعك وكالة من قبل الله؟ ماذا فعلت؟ لابد أن تفعل عملا بقانون فعل ومفعول ورد فعل، إلى أن تعي أن هذا المثلث فيك، لأن يوجد خالق فبقيت أنت الفاعل والمفعول والرد فعل، لأن بقى معك وكالة. بتشتغل من خلال هذه الوكالة، أي الخليفة مستخلف مسمى بوكالة دلوقتي. أنت الوكيل من قبل الله، قبله اللي بقى خلاص عرب الله إلى أن يرينا ذات العلي، لأننا لا نراه وما حبناش نراه فأنسانا أنفسنا، لأن إذا حبينا نراه كنا رأينا القسطاس المبين اللي يشكل قرآن به معارك. فبنرى سيدنا موسى زحف الزحفة العظيمة، وجاء سيدنا محمد يشكل لنا النواة هذه المنظومة الكونية اللي جسدتها لك في مثلثات بسيطة حتى أشكل لك بوصلة تقيس عليها. مظبوط. رياضيات من خلال التاريخ وجغرافيا علشان تعرف ازاي تكسب المال الحلال، لانك لو كسبت الدنيا بعرشها بمالها وخسرت الآخرة فأنت مفلس. قد ما خلفت، قد ما استكثرت،
من جيوش ولا أبناء ولا مال فأنت مفلس. فتدبر وتذكر من قال الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، حتى يريك نعيمها المؤدي إلى مقياس ترى به نعيم الآخرة، وجحيمها ووضع لك فيها مقياس حتى ترى به جحيم الآخرة. سلم السبحة 33 واد. يبقى عندما نعي النواة وعندما ينفلق من هذه النواة عنصر، فهذا العنصر يقتني علم هذه النواة. فسيدنا محمد يشكل نواة القرآن وتعنصر، وإحنا لا نشكله شعوب وقبائل نرث منه من نواة القرآن. العنصر سيدنا محمد، الشعوبة إحنا اللي هنتلقى. يبقى هنا 10 كاملة. القرآن يجسد في سيدنا محمد، صفوة القرآن الناطق المجسم في الخلقة والطول والجمال والرقي والعلم واللباقة من قبل الله فقط، هو لوحده من قبل الله. يبقى أدى 10 كاملة حملها تشكل نواة العشار، وهو رقم 11 لأنه اقتناه. هذا ما يسمى بالفلق، لأنه شكل صفوة القرآن. يبقى أدى 11. ما احنا قلنا 10 30، بس بوريك كيفية تكامل النواة في من سبقونا بالإيمان. نرى سيدي أبا طالب 10 كاملة، ويتميز بنواة النفس اللوامة 10 كاملة حملها للنهاية، وما ذكر الشهادة علشان هو كده نوع الآية حتى نتدبر، إلى أن تنطق بالقلب حتى لا يزع لذا وذاك، لأن كلاهما آية ولا بد أن يعمل ولهما مقياس. وهذا هو المقياس كمثلث إن كنتم لا تعلمون. فهنا 10 النفس اللوامة سيدي أبي طالب وشكل لها الفلق، يبقى أدى 11 كاملة، لأنه ساعده في النبوءة، ساعده في أنه التجارة. ما انت فاهم الموضوع ده، الاثنين أعمامه، ولكن ما أدرك بهذين الزوجين المتشابهين المتنافرين. فهنا نرى النفس اللوامة اتجسدت في سيدي أبا طالب ويشكل العنصر لهذه النواة. يبقى ادانا رقم 11، يبقى أدى 11 و11 22. ولذلك ذكرت في الساعة رقم 22 حتى تعي كيفية الأزواج، وبعد ذلك 24 لأنها أيضا أزواج، ولكن هنا أزواج وهناك أزواج وما بينهما الزوجين. ودي تشكل قانون لا يراه إلا المقربون اللي يروا القرآن كويس بالقسطاس المبين اللي بنشرح فيه. يبقى أدى 22. رقم 3 أبي لهب. أبي ليه؟ ما قالش أبا ليه؟ حتى نعي أننا ننتسب إلى هذه المادة المسمى بلهب، وجميعها أن اسمه مش كده وما اسموش أبو جهل، ده هو يعني يتميز بالذكاء، ولكن ادعى الجهل لأنه كان يطمع في النبوءة، لأنه يمتلك العلم اللي وصل لمقياس النانو والفلنتانو بما شابه القائم على المتشابهات، ولذلك نزل له ألف لام ميم. فهمها، وأبو طالب يضحك لأنه فاهم. يبقى هنا الوسطية. ونذكر عمل إيه، وهو اللي حمل قسطاس وهو طالع يضحك لأبي لهب ويقول له لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا. يعني دي رسالة، ده قرآن مقدس يا جماعة، اللي يضل بعدها بيمسح ربنا بعلمه. ولذلك أبي لهب يشكل أبو النار اللي مصر على الجهل
لأنه طمعان في كل شيء، لأن عنده كل شيء ولا ينقصه إلا هذا المثلث اللي سيسيده. ولكن هذا المثلث له بداية مؤدية إلى اللانهاية، لا يحتمل أي بشر به شر عادي، لابد أن يكون في صفوة مع الله حتى يقتني هذا العلم ويمتلك قدرة البلاغة على توصيله للناس، لأن مش هو اللي هيقول، ده ربنا سبحانه وتعالى اللي هيثبته على قول الحق. وإذا قرأناه فاتبع قرآن.